يا لهوي الفلوس وقعت مني في الميه. الفلوس وقعت مني في الميه. طب انا هروح ازاي دلوقتي والمطره دي والبرد اللي انا فيه ده؟ يا نهار اسود هنتصرف ازاي؟ المطره غرقت الدنيا يا ربي. تعالوا نشوف اللي واقف هناك ده بقى وخلاص. يا معلم المعلم مش عارف العروض راحت فين، وربنا يا معلم عايز اجيب الفلوس. بقول لك والنبي يا اخويا، ايه يا صاحبي؟ ما انت شمسيه وتليفون وفلوس، اديني اي فلوس او اديني الشمسيه ده اروح بيها، اي حاجه اروح بيها. شمسيتي وفلوسي ده انا راجل قهوجي يا عم، وعلى الله زيك يا عم. يا عم نارك ابيض يا عم. ماشي يابا. اروح ازاي دلوقتي في المطره دي يا رب؟ يا لهوي فينا غرقت الشارع والمحفظه وقعت مني. يا رب دول يقفوا جنبي. عايزين ايه يا اخويا؟ بقول لكم ايه؟ ايه يا اخويا؟ اخ ليكم والله، مش حد غريب بس انا مش من هنا والفلوس